نعم. Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money. Let's get money, motherfucker. Get. السلام مرحبا بكم يا جماعة، vlog جديد. donc شوفوا شكون معايا. اي بابا يا سيدي كسير رومان شد البارح علاش بيك صاحبي رومان؟ نحكيو للجموع علاش هكا جماعة. رومان البارح يضرب في الصحيح، تصوروا قداش شد 27 دينار كي 27 دينار كي. علاش رومان ما يحبش يقول للجماعة خاطر القهوة هذه كلها اصحابه، فهمت؟ باش ما يقحفوش اللغة هذه. normal صاحبي، ما هكا راكش راهو الفيديو بال retard، راهو الفيديو ولا ما صوت صرفت بسيبو عندي ما نعمل بيهم. 27 دينار قال لك عندي جمعة العسل. زعما الاتليتيكو واش يمشي؟ ها؟ زعما الاتليتيكو واش يمشي؟ لا سيكس تصور. معناها رومان حتى شادت 27 دينار كاملة مازال ناوي عكعك. عرفت رومان ديما لقدام jamais en arrière، كل يوم ورقة، حتى فماش ماتشوات يخلق ماتشوات فما ورقة ثلاثة بال minimum. قداش لعب ماتش اليوم؟ اليوم 14. ناوي يزيد يعكعك معناها. يا الولاد تويكا اقوى حماس في تونس. هاو حمزة ça va boss كي orange خالصة هذه يا عم publicité صاحبي الدنيا ال boss. حاصيلو شباب هذا اقوى حماس في حياتكم، هاك حل قدام le pub كل يوم يجاو كل يوم هكا ولا صاحبي حمزة. هاي شوفوك boss. والله يا حمزة ما حبش ترجع عطينا ticket بلاش يطلع شوية يا ولدي شوية. اقوى يومين في ال nord Afrique. باين ولاش نحكي لكم حكاية برجولية باش ما تسمعش تشد الكاميرا هذه. جاي بالموتور انا سي رومان بحذا بلاك تاك، فما espace صغير هكا، فما espace صغير تعدي، عرفت واحد بالموتور قد قدام دمر هكا، انا تعديت موتور تعديت، رومان حط ساقيه مش كيما العباد نلصقهم ساقيه، حط ساقيه على برا شد الكاميرا ايش يصير. انا تعديت والموتور تعديت، صباع رومان الصغير تضرب في الكنبة مسكين على وليد. هذه صفات يا صفات حصيلو سبعة تكسرنا فرما و بدت ينزل لي جونس. خلص عليه، خلص عليه كل الفيل، خلص على كل الفيل. انت صفاش اقسم بالله ضربوني الكاميرا. انا الصنفات قلت لك هذه عباد تتفرج واحد عايز. شنو عباد تتفرج؟ انا قلت لك ما يحترمش، ما عنديش صنفات. احمد ربي صنفات يا ولدي. باهي الولاد تويك باش نمشيو القهوة بصباع رمان المكسور. كيفاه نمشيو العشيرة ولا كيفاه؟ تابع عشيرة village يا ولدي. انا village نتاعك. على فكرة رمان شد ورقة. القهوة عليك. 27 دينار كامل، 27 دينار حتى هم. باش غناها حقا. ايوه اخويا copyright. باهي احنا تويكا وين ماشيين؟ ما نعرفوش وين ماشيين. سي غمان كالعادة. شبيك رمان ماكش في صحنك صاحبي، حاسك stressé ولا كيفاه؟ تتناعس والله نعرف ديما متناعس، ديما يتناعس ومتيق. حاسيلو انا نطلحوا وما عندنا ما نعملوا، عرفتوها الفازة حاسيلو من غير ما نزيد نحكي لكم. قالكم ما عندكم ما تزمروا كل حكايتكم نحب والله. باهي الولاد تويكا الجماعة هبطوا من الكرهبة، مش في بالنا ما احنا نباركيو لهنا، ما احنا نحلوا نفسوا عليهم. وريهم الشباب وينهم. باش نحاولوا كيفاش نسرع بالقهوة هنا. هادي صوت بس مازال ما فهموش. باش تمشي خلي كرتابه، خلي صفات صفات ياك هادي صفات يا رومان. يتجراو يتجراو والله يتجراو. قطع قطع قطع. Lot of boring math later. برجولية سخفونا، جريو اللي مبينوا باش نرجعوا لهم. الولاد فات لكم ما صار شيء، راهي فكرة رومان ها هو. خاطيني انا. فكرتي. صدقني فكرته هو خاطيني. منسق. هذا منسق لنا انا نحكم. رومان برجولية قدها ولا انت ايش؟ قدها ولا؟ عندي لك défi تعملوا تو تاخذ 50000 تو. قول تحرحر بالحرارة وتبربر بالبروده، غرغر يا غراب. لا بالله يمشي. لا لا يمشي بالله يمشي بالله بيعطينا ضربتين كاوت يرجع يمشي. الولاد روماني يشير على فواناته. اي اي. عجبوك رمانه؟ عجبوني على الاخر. بالله ايش به الاولاد، عندنا défi مش عادي جمله، عندنا 10، 20، 30، 40، 50، 60، 70، 80، 90، 100، 100 دينار. الناس كل ما جاو هنا 100 دينار، هذوما باش نعملوا défi، اللي شربح باش ياخذ ال max منهم. donc عندنا لعبه الاولاد، عندنا الباب هذا، الباب هذا اللي هو مش باب، اللي هو فردة الخزانة هذه. bon ان شاء الله ال famille نتاعي ما يراوهاش، خاطر بالرسمي عامله مزمرته. بقى عندنا الباب هذا باش نحطوا مثال، عندنا 5000 هذه نحطوه هنا، واللي عنده راس اقوى ويشد ال 5000 براسه نسيبوها، اللي يشد ال 5000 براسه يربحها. donc شباب، تو باش تمشيو تعملوا subscribe وتكتبوا لنا في ال commentaire شكون تصور يربح. عندنا المتسابق الاول رمان شويرة، اكبر قمار في ال Nord Afrique، خموس اللي هو اسمه خامس وتبارك الله طويل برشا، وعندنا التوغو خو اشهر واحد، خو اسمه صديق. donc anyway شباب، معنا كاميرا مان اسكندر، بالله ما نساوش. donc اللي عنده الراس اقوى باش يربح اكثر فلوس. نبداو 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 نبداو. بقى عندنا المسابق الاول رمان، نبداو من 5000. صاحبي رمان شد ال 5000 تاخوها. تخيلها واحد، اثنين، ثلاثة. جيب البن. جاك رمان فشل. المسابق الثاني انا، اثنين، ثلاثة. والمتسابق الثالث خامس اللي هو ما يسحقش باش يطلع برشا من بعد. واحد، ثلاثة. 5000 هذه يا شباب شدة صحيح، مش ناوي حتى حد ياخذ. توقو توقو باللي نحي البربريز نتاعك. ما تضيعش. والله بالله anyway تعرفوا الفوازك اللي نحي بالله وريهم عينيك. عليه. واحد قرب لبنان قلوب. اثنين، ثلاثة برك. ثلاثة. وين؟ عشيرة. خلينا في بعضنا. شكون شربح اكثر؟ one more. لا عاد حلة. more money. واحد، انت احسن. واحد، اثنين، ثلاثة. لا غشاش هذا، غشاش. اثنين، ثلاثة. لا والله سيء. انا معلم. وتسابق ايش يا صاحبي خامس. هاي شيخ على راسي. واحد، اثنين، ثلاثة. شباب كنت تصوروا الانسان الطويل هذايا يشد ال 10000 تويكا، اكتبوا لنا في الكومنتات oui ولا non. برجولية بلاش غشه، من تو اكتبوها oui ولا non. donc نبداو في 3، 2، 1، 1، 2، 3. donc فاجأنا هذايا. شباب على ذكر هذايا ربح 10000، راه يخدم فريكاسي حما بالرسمي، نعملوا publicité. اما برجولية نقول لكم حاجة، يخدم هو ال comptoir بالقدر. كي يقوم الصباح يصبح على ال comptoir. ما عندناش تقدر. صباح ال comptoir، ما تنساوش ال comptoir. donc باش نسخنوا اللعبة شوية، بما اني انا اليوتيوبر كذا ما ربحتش برشا، نلعب على 20. انا اثنين. شكون يجي يشد 20؟ شكون باش يشد واحد كذا؟ انا 20 انت عليها. انا تو واحد، اثنين، ثلاثة. توقف. واحد، اثنين، ثلاثة. لا عاد. لا لا لا. واحد، واحد، ابعد. اثنين، ثلاثة. بح. تحكيش معايا. اسمعني برجولية قص بطلنا اللعبة يا شباب. رجعوني فلوسي. كم قد عندكم كم انا مروح بالها فيها. لا معنا 15 دينار. تي شنو 5000 تي دو يعملوا شكون؟ ما نلعبش انا عشان صح شنو؟ فوز الولاد. شكون تو؟ نرجعوا رمان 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 عشيرة. لا لا عشيرة. لا عشيرة ربح العشيرة. انا كاش كبير. امشي انت كاش كبيرة برشا حاجات. والبلعة. واحد، اثنين، ثلاثة. اقعد. اثنين، ثلاثة. هذه برشا وليه ربحت c'est bon. حتى بيديك مش راكحة. ما يهمنيش ربحت c'est bon. ما ربحش. لما تقعد انا اكثر واحد فيك. 20. 25 25 فلوس. فلوس. 10000. لا دقيقة. 10000 جديد هذه. هاي المدام باش ناخذها. ترى ورينا المدام. من غير عليها ولا نعرف هذيك. من غير عليها. نعرف هذيك. مدام. بعثت لي message على انستغرام هذه ما قبلتش. بعد ما ناخذها. واحد، اثنين، ثلاثة. اثنين، هيا ثلاثة. علي علي علي. والله شدها. والله. والله اخر واحد ولا لا قصير ما تكسر انا مش معروف. جماعة الحديد احمد. 1 2 3. اوه باهي شباب، بما انه ال défi طول برشا بالجزائر ما تسعش نحكي، وقعدوا خمس، قعدوا زوج خمسات، باش نقسموهم، انا باش خمسة والجماعة باش يقسموا خمسة في بعض. علاه؟ هاي الاولاد اقسموا. مقطع تاع ساعة. انتم كاميرا عاد. هاي كاميرا هاي. 1 week later. باش نعطيكم ملخص. المرتبة الأولى 1 2 3. المرتبة الأولى بالحياة 35 دينار على راس العروس. المرتبة الثانية خامس شوية قصير وما يحيرش. المرتبة الثالثة توجو 25 دينار. طبنا عليه الحمد لله ربي. صاحبنا روماني عمر في ورقة على فكرة، قلت لكم أقوى قمار مانيش فاتك، لعب 47 ورقة اليوم. رابح 5000. مبروك عليك صاحبي. So شباب وفتيات، هكا نكون وصلنا داخل ال vlog. 6:30 تقريبا الوقت و couvre-feu 7، ما عادش وقت donc نروحوا. هذوما الشلة، رمانه، سكاندر فوتوغراف، توغو قصير وخميس قصير وحير. لا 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 ما عندي. ما تنساوش الفازات، j'aime، share، subscribe وشوية partage هكا وفازات، ونشوفكم في vlog جديد. Peace.